رجل عجوز يشكو إلى زوجته من شخيرها كل يوم مع الصباح، ودائما تنكر. ذات ليلة قرر تسجيل صوت شخيرها، وفي الصباح أراد أن يسمعها الدليل ليثبت صحة كلامه، لكنها كانت الفاجعة. لقد غادرت الحياة، وكانت تلك آخر ليلة لشخيرها. منذ تلك الليلة أصبح صوت شخيرها المسجل رنة جميلة بالنسبة له، ولا يقدر على النوم من دون سماعه. فاستمتعوا بمن تحبون، وحتى بسلبياتهم، فالموت ليس له موعد.